السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو الثاني إلي. كان لازم المفروض نحكي على محمد شلون دخل على العيلة وشلون هذا بعدين بيجي. هلا أنا بدي أحكي شوي على أم سيف الكبيرة، صاحبة العقل الكبير، صاحبة العقل اللي ما بتنجر ورا كلام الناس. فقال لها أنا راح أتصل فيكي، بتمنى إنه تسمعي كلامي، ما تحكي ولا كلمة، تشوفي إذا كانه صح ولا غلط، لا تفتري علي، أنا ماني هيك، والعالم كلها بتعرف أنا ماني هيك. حتى اتصل فيني واحد من بلد عربي وبيعرف حاله، قال لي عمو لا تنشر شيء لأنه هذا عرضك. هذا عرضي صحيح، هذا عرضي، هذا عرضي وما بتخلى عنه أنا أبدا، نهائي ما بتخلى عنه. بس بتمنى إنه بنتك اللي معك تتقي الله فيها، تقولي لها غطي على راسك والبسي شيء محتشم، لأنه أنت ببلد غربة، ما بدك تضيعي، ما بدك تضيعي. أنت ضعتي، ها، أنت ضعتي، أنت ضعتي بين كلام الناس، بين فلان وعلان. أنا غرت عليكي، قلت لك لا ما بصير هذا وبصير هذا. أنا غرت عليكي غيرة، بس غيرة، غيرة، ما هو شك. الشك كان قفلت عليكي 7 أبواب. الشك ما هو هيك، ايش بدي منك؟ أنا كان قلت لك روحي لعند أهلك، وأهلك بيعرفوني، أنا ماني من هالناس اللي أشك فيكي. لا، أنا عم بقول لك هذا غلط، هذا اللي عم بتساويه غلط، أنت عم بتساوي شغلات غلط، ما بصير، ما لازم. أنت حطيتي عينك بعين غيري وصرتي تحكي معه، وعندي الدلائل، عندي الدلائل، عندي. أنا ما بحسن، عندي هلا عم بسمعوني كتار بيعرفوا بالإنترنت، أنا بحسن بحط رقمك ببرنامج ورقمه بنفس البرنامج، ما بحسن. لا تقولوا لي والله بحسن. أنا إذا أنا بحسن بعطيكم الأرقام 2 ونزلوهم على هالبرنامج وشوفوا إيش بيطلع لكم، بيطلع لكم رأسا. على كل حال أنا كبيت الماضي، ها، لا تجيبي لي سيرة الماضي، لأنه الماضي إذا بجيب سيرته أنا بطالع الشوال بقى، إذا نفضته صعب عليكي. من أيام مزارع، أيام الشغلات، أنا ما حكيت شيء ولا قلت شيء، بس إذا بحكي يمكن كمان بتكذبيني، كمان بتقولي هذا كذب، هذا تلفيق. اللي عم بسمعني طبعا، اللي عم بشوفني، أنا ماني كذاب، ها، والله أقسم بالله العظيم ماني كذاب، كل كلمة عم بحكيها صدق والله العظيم، وربي شهيد علي. على كل حال أنا ما بحكي شيء يسيء لكرامتك، ما بحكي شيء يسيء لعرضك، ما بحكي شيء يسيء لا أنت، بس اتقي الله فيني، أنا ماني هيك. اللي عم تحكيه عني غلط، اللي عم تحكيه عني غلط. لحق السحورة والمشايخ بده مصاري كتير، أنا ما معي آكل بيرك بالحديقة، ما معي آكل وأشرب، ما معي. العالم عم تتحنن علي، عم تعدي، هي بيعرفني، بيجي بجيب لي أكل، بجيب لي شغلات، وأنا بيرك في الحديقة ما عم بشتغل. كنت مرضان أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم، أقسم بالله العظيم. كل شيء عم بقول كذاب. عندي التقارير، عندي أنا دكتور موجود، أنا مرضان كنت، عندي كلوي واقفة يا أم يوتيوبر 5 ملايين متابع. معلش أنا إلي الله، أنا ما بدي إياكي، ها، ما عمال بناشدك أنا وبقول لك يا لا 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 لا، نهائيا نهائيا. أنا عم بقول بشكي لله سبحانه وتعالى، والله سبحانه وتعالى عمال بوقف لي أولاد الحلال، الحمد لله رب العالمين. وأنا ماني بحاجة حدا أبدا، وأنا بحاجة مصرات حدا. ما بدي حدا يقول أنا صرفت عليك وأنا أعطيتك، أنت ما بتعطيني شيء، ها، أنت ما بتعطيني شيء أبدا. أمك عافت دين علي أنا وراحت. على كل حال فيديو تاني كمان بنحكي، بس هلأ أنا عمال بوجه لها كلام للكبيرة، أم صاحبة العقل الكبير، صاحبة العقل الذهبي اللي عمال بتفكر. عندك ولدين، اجمعيهم، اجمعيهم معك، حطيهم معك، حطيهم عندك، خلي يشتغلوا يقدموا لك. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ما بقول غير هيك، انا ماني هيك اللي عم تحكيه انت نهائيا طاول، والعالم كلها بتعرفني، العالم كلها بتعرفني. انا لا بآمن بالسحر ولا بآمن بشيء ولا بآمن غير بالله سبحانه وتعالى والدعاء. انا عندي صلاتي والدعاء، عم بدعي بس، عم بدعي بكل قلب محروق، والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم ربي لا ينتقم، ربي لا ينتقم ويكشف الحقائق كلها. أنا والله كنت مرضان خلال الفترة الماضية، أقسم بالله العظيم مرضان. كل شيء عم بقول كذب وعم بتمسخر، إن شاء الله اللي كان فيني يصير فيه. كل شيء عم بقول كذب وعمال بتمسخر، إن شاء الله يا رب اللي كان فيني يصير فيه. أنا طبت الحمد لله، صار 80% الحمد لله، وإن شاء الله على تحسن. طمني الدكتور. على كل حال المحاكم هي اللي انت بديتي مو انا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو الجاي ان شاء الله بنحكي شيء اغمق من هيك. بوجه لك تحية اللي بارك بالكويت، لانه انت قلبك طيب، قلبك طيب كتير. قلت لي لا تنشر شيء، شوف نتيجة ما نشرت طلع ايش ساووا فيني، كبوني برا. شايف ليش؟ ما بدهم زلمة يبرك فوق راسهم يقول لهم هذا صح هذا غلط، ما بدهم. الله يرضى عليك ويوفقك يا رب. شلون ما وجهك اندار انت واولادي الاثنين وبنتي نور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.